ولك شريكيكي كسكتس يا شو قصتك؟ خيلتيني، صرلك ساعة بتعملي هيك وبتقشري وبتسلمي، عمين عم بتسلمي شريكيكي؟ لا هيدا واحد بس أنا ما بعرفه personnellement، كل شوي بيطلع من المي وبيعمل لي هيك وبيرجع بينزل. ومودي كيكي شكله مغلبط فيي لأنه عم بعيط لي عن نجدة، وأنا كل العالم بال resort بيعرفوا إنه اسمي كيكي. نجدة.